Donc السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا le live هذا اللي غادي نستضيفوا فيه باذن الله السي ايوب السعيد، وغادي نناقشوا فيه ال cours ديالو اللي متعلق بتطوير البرمجيات من الفكرة الى السوق، اللي بطبيعة الحال متوفر على منصة خبيري كورس. Donc نتسناو باذن الله السي ايوب السعيد يلتحق بهذا le live هذا باش نقدروا نبداوه. الا عندكم اسئلة تقدروا تكتبوها في les commentaires. الا كنتو خديتو، سواء خديتو ال cours ديال السي ايوب سواء ما خديتوش، كانت عندكم اي اسئله، اي فكرة بغيتو تناقشوها معنا، donc مرحبا بكم في هذا le live هذا. نتسناو باذن الله يدخل معنا السي ايوب. مرحبا بكم، مرحبا بكم جميعا. وعليكم السلام ورحمة الله. Donc نتسناو السي ايوب السعيد يدخل هاد le live هذا باش نقدروا نبداو. الا عندكم اي اسئلة متعلقه بال programmation، متعلقه ب les startups، متعلقه بال création ديال les solutions في المغرب ولا خارج المغرب، بطبيعة الحال تقدروا تطرحوا على السي ايوب اللي غادي يلتحق بنا بعد قليل. حنا اليوم جينا نناقشوا ال cours ديالو على منصة خبيري اللي طرق فيه كيفاش انه كيبولدي les solutions ديالو، كيفاش كيقدر يخدم بهم، وكيفاش كيقدر يبيعهم ويطورهم ويدير منهم حتى l'exit. Donc les applications mobiles و les solutions en ligne. Donc الا كنتو في هاد الدائرة هادي مرحبا بكم، خليكم معنا بما دخل الخبير السي ايوب السعيد. اهلا وسهلا سي ايوب، السلام السلام عليكم. عليكم. لاباس عليك؟ بخير؟ والله الحمد لله، كتسمعني مزيان؟ كنسمعك، ça va؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ الناس اللي معنا لا كتسمع خويا سي مرحبا. ايوب؟ الا كتسمعوا مزيان علمونا بذلك. مرحبا واش بعدا، ومرحبا واش الناس اللي كيسمعونا. الله يحفظك، الله يبارك فيك. كي كان حوليكم داكشي مزيان؟ لا مزيان. Donc صافي راهم كيسمعوك السي ايوب. نقدروا نبداو. Donc نهار كبير هذا السي ايوب تكون معنا. السي ايوب السعيد راه من الخبراء الاولين المؤسسين ديال خبيري اللي التحقوا بخبيري، من الناس الصف الاول، من المحاربين القدامى كما نقولوا. والحمد وهذا لله. نهار كبير، نكونوا في هذا live هذا اللي نبارطاجيو مع الناس كاع les points اللي يقدروا يستافدوا منهم، اللي متعلقين سواء بال formation، سواء بال expérience ديالك، سواء بال côté ديال la consultation. Donc بو ايوب bien sûr، واخا انت غني على التعريف، قدم لنا راسك، شنو كدير وشنو شنو هي الخدمة ديالك وشنو هي la tâche principale ديالك في الحياة؟ واش نقول لك عبدو ربي، واحد 30 عام، سميتي ايوب، كنخدم على tout ce qui ingénierie logicielle، و spécialité اكثر كنت spécialisé في ال iOS apps وفي les Microsoft وفي كذا. Donc en gros هادشي اللي كندير. Donc. Donc ثلاثه les solutions, les applications. دابا هو tout ce qui software engineering داخله في les applications mobiles. اي application mobile كنخدموا ال iOS و les applications web كنخدموا les Microsoft و les SAP. Exactement، سواء في ال App Store ولا ال Play Store، iOS ولا؟ لا، في ال iOS، في ال App Store. Actuellement دابا focus في ال iOS، في ال App Store، في ال mobile apps. OK، علاش؟ شنو المشكل ديال ال Play Store؟ انا نقول لك اخويا، انا spécialisation عندي في ال iOS، لقيت راحتي في iOS، خدام iOS. Je pense les clients ديال ال iPhone كيخلصوا على صحاب ال Play. تقدر تقول les clients ديال utilisateur د Apple ماشي هو utilisateur ديال Google Play ولا ديال جوجل. كاين واحد الفرق في ال payment. ما عندوش منين يتيليشارجي مثلا l'application. حتى l'écosystème ديال Apple ما كنلقى فيه الراحة اكثر، فهمتي علاش؟ وكاينين فيه شوية فاش بديت انا في 2018 كانوا les barrières في Apple par rapport Google Play. Donc في 2018 كنتي ساهل تلوح مثلا application Google Play، ماشي ساهل تلوحها في App Store، في store ديال Apple. Par contre دابا راه شويه، راه Google Play هي ولات مزيره ال process شويه، mais زعما فاش بديت انا كانت ال barrière d'entrée شوية طالعه في ال App Store par rapport لل Play Store. OK، très bien. Donc زيد كمل لينا، شنو قريتي؟ كيفاش دخلتي ال domaine؟ كيفاش تلقيتي راسك؟ انا خويا اش نقول لك، انا sciences maths. Sciences maths غير بالسميه. انا درت sciences maths حيت ما كنحملش ال maths، donc شنو بغيتي تحب راسك؟ لا، حيت انا كنت باغي نقرا l'informatique après ال bac، وبالطريقه الوحيدة باش نقرا l'informatique اسهل طريق توصلني انني نقرا l'informatique هي نمشي l'ISTA ولا l'EST. فاش مشيت قلبت l'EST لقيت كيقبلوا les sciences maths ب 10 وكيقبلوا les sciences physiques ب 14 15. انا ما يمكنش ندير 14 15 sciences physiques، donc مشيت sciences maths حيت هي 10 كافيه، يعني ننجح نمشي l'EST. Très Donc bien. قريت عامين في l'EST سلا génie logiciel، قريت عام في licence في الرباط qualité logicielle، قريت 3 سنين في l'ENSAT المحمديه، حتى هي génie logiciel. خدمت واحد العام في Sopra Banking IT consultant، خدمت في Cegedim software engineer، خدمت في الاذاعة chef projet، و après من 2018 كريت la boîte ديالي، ومن تما كان خدام، كنت كنخدم prestation service، les applications mobiles و les applications web. ومع الوقت بقيت كنقسم ال prestation service، حتى هذه واحد العام تقريبا كنخدم carrément les applications ديالي، ما كنبروفايدي حتى شي service، ما كنبيع حتى شي حاجه، donc الخدمة كاملة في ال product ديالي. OK، وكيفاش يعني كتقدر تكري؟ واش تكريو من راسك؟ كتكريو en équipe؟ كيفاش؟ كتقلب كتكري؟ على problème، كتقلب على ال problème، كتحل بواحد solution web ولا solution mobile على حساب التوجه ديالك، وكتحاول تجينيري تمونيتيزي هذاك ال solution. زعما la formule هكا دايرة في ال global ديالها، في الجينيرال ديالها، هو انك كتقلب على واحد ال problème، كتحلو بواحد solution، وكتقلب على هذوك الناس اللي عندهم داك ال problème، راه غادي يخلصوك الا حليتي لهم ديك ال problème، غيخلصوك ديك l'app ديالك ولا ديك ال solution ديالك ولا SaaS ولا peu importe شنو هو الحاجة اللي صايبتي صافي. وكتحاول تمشي هكا. هو ما اللي كنقولها هكا كتبان بحال ساهله، mais derrière في l'arrière-plan راه كتقدر تخدم la solution عام عامين ما تجينيري حتى حاجه، ولا تجينيري لك واحد شويه، ولكن انت كتقلب في الاخر انك حيت ال benefits مثلا ديال هذا الموديل ماشي هو انك تجينيري فلوس مثلا من day 1 ولا day 2، بحال ال e-commerce، ولا غادي تطلق ال ads غتجيب فلوس، غادي تشري produit، غادي تبيع produit. Mais l'idée هنا هو ان كاين واحد ال compound ديال الخدمه، كاين واحد ال process كتمشي خدام فيه باش داك ال compound مثلا كدوز عامين ولا 3 سنين، تقدر solution وحده ترجع عليك الخدمة ديالك ديال 4 سنين ولا ديال 3 سنين، ولا مثلا كتقدر اكزيتي غير app وحده ترجع عليك income اللي كنتي غتجينيري مثلا واحد ال période كبيرة ديال الوقت. وعاوتاني هذا الموديل كنقولها ديما الدراري، زعما ماشي واحد الموديل اللي كتخرج من الخدمة ولا كتفوكيسي فيه 100% وما كتبقى دير حتى شي حاجة اخرى، حيت ما عندها حتى شي معنى مثلا انك تجي تبدا خدام في واحد solution ولا تقلب انها تجينيري لك فلوس الغد ليه ولا السيمانة اللي موراها، ولا حيت l'idée كاملة هو انك تكون خدام وكتخدمو side ولا عندك شي حاجة خدامه déjà. ولا بحال par exemple انا نقول لك، فاش كنت كنقرا كنت خدام freelance، donc كنت كن générer شوية فلوس freelance، كنديري داكشي مع القرايه. après فاش مشيت وليت خدام salarié، وليت خدام side، كنخدم mobile apps، donc بحال كن fournir على ديك الخدمة بديك ال salaire اللي عندي. après فاش درت la boîte ديالي، بقيت عاوتاني كنخدم بال salaire ديالي، هو اللي كيعطيني شوية ال confort ولا واحد شوية كيحيد عليا واحد شوية ال pression. Après مثلا فاش وليت خدام prestation service، ولات كت générer ليا مثلا ديك الفلوس اللي غيخليوني نعيش، وليت خدام prestation service وكنخدم en parallèle. مثلا ولات ال side ديالي هي داك les apps ديالي ولا ال product ديالي. فاش دوك ال product عاوتاني كتولي ت générer بهم شوية فلوس اللي كي couvrir يو لك ال same level مثلا ديال prestation service، كتخلي prestation service وكت focuser ثاني على، mais ما كاينش شي حاجة سميتها مثلا غنفيق الصباح وغادي نبدا خدام على شي SaaS ولا micro SaaS ولا واحد l'application mobile وانا ما عندي حتى باش نشرب قهوة ولا ما عندي حتى باش نصرف. donc هنا فين كيوقع يعني كيدير واحد الغلط ولا واحد ال mistake اللي كتخلي مثلا كيولي خدام pression، وال pression اش كتخليك؟ كتخليك انك تخدم اي حاجه، انك تولي تقلب على الفلوس، انك تقلب اي، alors que l'idée كاملة c'est انك خصك تبيع ال value، ما تبيعش فلوس. فلوس هي كي follow ي، فلوس هي result. donc هذيك ال value اللي كتعطي في l'app ولا هذيك ال value اللي كتعطي للناس هي اللي كت monétisa par la suite comme résultat. mais الا وقفتي على واحد السيد وقلتي لي انا نصايب لك site 4000 درهم، ما غاديش يصايبو عندك. ولكن لو وقفتي على واحد السيد وقلتي لي انا غنعطيك واحد ال site اللي يخليك présent en ligne 24 ساعة على 24، واخا تكون انت ناعس غيكون خدام وغادي يحل لك بزاف المشاكل، هاد ال discours ماشي هو ال discours الاول. donc كتبيع ماشي كت provider value. Exactement. فاش كطيح في ذاك ال cas ديال انك كتولي م focuser خصك الفلوس، كتولي خدم سيد القمار، خدم كريدي، خدم اي حاجه، واخا تكون شي حاجة مثلا contre les valeurs ديالك غادي تخدمها. علاش؟ حيت خاصينك فلوس، تابعينك واحد les employés ولا تابعك واحد la famille ولا تابعك واحد les charges خاصك تخلصهم ولا شي حاجه. وفاش كتحط راسك في هاد ال situation كتولي خدام، كتولي خدام peut-être ماشي بالطريقة اللي بغيتي انت تخدم بها، ولا كتولي خدام شي حوايج اللي انت déjà مثلا ضدهم ولا contre les valeurs ديالك، ولكن انت حيت خاصك تجيب هذاك الدرهم كتولي ت accepter اي حاجه. Donc داكشي علاش قلنا مثلا ال domaine مثلا ديال ال software engineering ولا راه وعاوتاني في الاخر كيبقى كيفاش انت واخد ديك perspective. مثلا انا عندي الخدمة ولا انني ن builder واحد ال software ولا حل واحد المشكل بحال لعب واحد ال game. انا كنلعب كل نهار، كنفيق الصباح كنبقى مقصر في PC، صايب هادي، عطي لها هادي، صايب هادي، وغادي تمقصر نهار على نهار انت مقصر. ما كاينش ديك ال pression لا وخصني ن créer unicorn ولا ن créer 1 billion dollar company ولا ما نعرف شنو. l'idée كاملة هو انني مقصر، كنحل، كنحاول ندير واحد l'impact، كنحاول ت générer واحد ال value، وفي الاخر الفلوس ولا ال revenue كيتبع، كي follow. Exactement. دابا شوف، هذا business model مختلف. دابا الناس اللي كيسولوا في les commentaires علاش كندويو، اليوم كندويو على تطوير البرمجيات. هذه درناها بالعربيه، تطوير برمجيات من الفكرة الى السوق، كيفاش تقدر تخرج mobile application solution SaaS من الفكرة حتى السوق. Donc السي ايوب déjà كنصوب عند خبيري واحد ال formation اللي طرق فيها لجميع هاد النقاط هادو، جمع فيها l'expertise كاملة ديالو مع بزاف ديال les applications، بزاف ديال les solutions، باش عطى الخلاصة انه انت الا بغيتي تخرج انت produit ديالك، تجنب جميع الاخطاء وجميع العقبات اللي واجههم باش تقدر تخرجهم في الاول. Donc هو دابا اليوم كيدوي، راه كان كيدوي على انه واحد النقطة مهمه، انه ماشي ما لعبش غير على هذاك ال produit ولا هذاك ال SaaS. Donc هو surtout في البداية ديالو راه كان داير بزاف ديال الحوايج، مثلا كيخدم freelance باش هو ي sauver النهار ديالو، ما يخدمش en pression، ما يخدمش هو متعطش باش ياخذ غير الفلوس. كان l'objectif ديالو هو ي créer ال value. دابا لا تصنتو انه سي ايوب عكس تماما دابا les modèles ديال les startups. Les modèles ديال startups comme خبيري ولا les startups الاخرين، تيكون l'objectif ديالهم هما يكبروا، هما يحصلوا على بزاف ديال ال investissement، هما يشدوا بزاف ديال les markets ويخدموا عليهم، واخا تقدر تاخذ الامور 10 سنين، 20 عام، ولكن هما باغيين يتوسعوا au maximum. هذا الموديل ديال les startups، عكس ديال les solutions ولا les startups ولا الحل اللي كيجي به السي ايوب. L'objectif ديالو هو انه كيوصل واحد النقطه، خاصو يبيع ويدير منه هو exit، ياك السي ايوب؟ ويعطي Exactement. الناس اخرين يكملوا دابا به. الا بغيت illustrer ها كيفاش نقدر ناخذوها، c'est que كاين ال modèle startup ولا اللي كتقلب مثلا على ال growth، كتقلب انك ت scaler le maximum possible. الموديل اللي كنخدم انا، c'est que نقدر ما ن scaler ش كاع، نوصل لواحد ال level ونلقى ان حيت باش نقول لك par exemple، انا خدام، نقدر نعتبر خدام solopreneur، ما عنديش employés، ما عنديش office، ما عندي حتى شي حاجه. كان عندي هادشي في قبل ولقيت que هذا الموديل مثلا ما خدامش ليا انا، حيت انا مثلا النهار الاولاني فاش خرجت من الخدمه، خرجت على ال freedom، ما خرجتش على الفلوس، ما خرجتش باش ندير فلوس بزاف، خرجت باش نكون libre، que ça soit في الوقت، que ça soit في ال finance، que ça soit في ال géographie، que ça soit بزاف د الحوايج. Donc هذاك ال why ديالي يقدر يكون ماشي هو why ديال واحد اخر. يعني فاش كدير واحد الحاجه، خصك تكون عارف راسك مثلا علاش كديرها. مثلا انا الا كندير في هذا الشيء حيت كنبغي مثلا نطفي PC 3 شهور، ما يهضر معايا حتى شي واحد، وما خدمش 3 شهور، ما كاينش مشكل، حيت l'idée كاملة مثلا عندي انا مثلا هي freedom. يقدر واحد السيد اخر ولا واحد الموديل اخر، كاين modèle startup انك تبقى ت grow ي. انا كن grow ي ولكن كت grow ي ما عمري كن grow ي مثلا sur الصحة ديالي ولا الوقت ولا liberté ديالي. مثلا تقدر تجي تقول لي مثلا كاينه واحد startup ت lancer يها، غيولي خصك تخدم فيها مثلا 12 ساعة في النهار، وخصك مثلا تدخل مع واحد ال investisseur يعطيك قدا وقدا باش ت scaler يها وتوصل ل 1 billion dollar company. غادي نقول لك اعطيني 100 درهم في النهار وخليني مرتاح. Donc كيبقى ديك ال growth ولا كانت sur هذاك l'objectif ديالك غادي تحيد. Donc كيفاش نقدر نقول لك ان فاش كدير واحد الاكشن كيما كان نوعها، كتسول راسك علاش انا كندير هادشي كامل، واش هاد ال action aligné مع داكشي اللي باغي انا، aligné. نعطيك exemple، مثلا انا contre انني نخدم مثلا مع investisseur، alors que ماشي غلط انك تخدم مع investisseur، هذاك هو ال normal. Mais بالنسبة لي انا مثلا ما خصنيش يكون عندي حتى شي engagement مع حتى شي entité. Donc كيبقى داك ديما كتجلس كدير واحد الحاجه، كتسول راسك علاش كنديرها، علاش انا كندير هاد الحاجه، علاش؟ حيت هذاك الجواب تاع داك السؤال ولا الجواب تاع داك ال why هو اللي كيخليك مثلا نهار غادي يجي عندك واحد السيد يقول لك تخدم معايا واحد ال projet ولا ندخل معاك investisseur، ولا كتمشي ترجع كتقول واش هاد الحاجة alignée مع داكشي اللي كندير؟ اه مرحبا، لا ما بغيتش، لا. Donc كتولي عارف انك كيولي ساهل عليك انك تجاوب ولا انك تاخذ décision، حيت انت عارف شنو هو ال why ديالك. Exactement. Donc هذا كما نقدروا نقولوا يعني طريقه اخرى للربح ولا business model مختلف. Surtout دابا حنا شفنا ال case study ديالك ولا طريقه العمل ديالك، هذا business model مختلف carrément. يعني سي ايوب، كاين دابا مثلا des boîtes اللي غادي يصاوبوا واحد الحل، واحد l'application mobile، ولا يصاوبوا واحد التطبيق للهاتف، سواء الايفون ولا ال Play Store، وغادي ينجح ليهم وغادي يكملوا فيه، يعني ما يبقاوش يخدموا les solutions الاخرين، كيكملوا فيه ال max jusqu'au bout. Bien sûr، انا la plupart زعما صحابي كلهم، اغلبية كتلقى عنده solution زعما ال valuation ديالها فايته 1 مليون دولار، خدام فيها بوحدو، زعما solopreneur، modèle solopreneur، ما عنده لا employés لا حتى حاجه، عنده peut-être شي freelancer خدام les supports، شي حاجة هكا، زعما خدام عادي، ما كاينش ديك ال layer، واحد ال layer ديال ال complication ديال الاوراق، ديال pitch deck، ديال ال investisseur، ديال scaler، ديال ن générer nine figures هكا. لا، هذاك ال modèle peut-être كي répondre لذاك السيد على ال besoin ديالو ولا l'objectif ديالو، علاش هو entrepreneur ولا علاش هو كيدير هادشي، صافي سدينا. واخا تنطبق زعما السما مع الارض، ما غاديش تجي تقنعو انت تقول لي لا، راه خصك دير office وت scaler وتحل واحد ال filiale في السعودية ولا في فرنسا ولا ما نعرف فين. ما غاديش تقنعو انت بداك الشيء، حيت هو بالنسبة ليه هذاك الموديل اللي خدام فيه كي répondre لذاك ال besoin ولا ديك ال why ديالو، علاش كيدير ديك الحاجه. Donc و bien sûr 100% كيكون حتى rentable فيه، ياك ولا لا؟ حيت عاوتاني كاين ثاني ال question ديال ال rentabilité، حيت تقدر مثلا انا كنشوفها côté profit، ان انا مثلا فاش كنهضر مع واحد ال personne ولا كنهضر معاه في ال profit، كنهضر معاه في ال revenu. Donc فاش كيجي واحد السيد مثلا كيقدر يقول لي مثلا انا راه عندي 10 les employés وعندي هاد les charges قدا وقدا وقدا وقدا، كتحيدهم مثلا من ال revenu باش يبقى لك ال profit. انا بالنسبة ليا. هذاك موديل بوحدو. كاين موديل اخر، مثلا اللي كنجي انا كنقول مثلا ال expenses، كنحاول ما نبداش خاسر الشهر. donc فاش كنبدا انا في نهار واحد في الشهر، الا ذاك الشهر هبطت ال PC ومشيت نجلس ما خدمتش، ما غاديش يكون عندي ما يكونش عندي بادي من ال moins، غنكون بادي من ال zéro، حيت دوك الناس مثلا اللي خدامين معايا كاملين freelance، خدموا كيتخلصوا، ما خدموش ما كيتخلصوش. donc كنخلصوا par projet. هذيك les charges اللي عندي انا كاملين related للخدمة ديالي. الا خدمت كنت خدام واحد l'app، راه كيتخلص designer، كيتخلص developer، كان كيتخلص الوقت ديالي انا، كيتخلص اي واحد غادي يخدم مثلا في ديك l'app ولا كيتخلص. الا انا حابس الخدمه، ما كايناش خدمه، راني في zéro ماشي في ال moins. donc حيت الموديل مثلا الاول اللي كنقول لك، مثلا دوزت، كان عندي بيرو، كان عندي les salariés، كان ما عندي كاينش. السكرتير، كان عندي كاع داكشي كامل كان. ولكن انا فاش كنمشي مثلا كنخرج برا المغرب وكنجلس شهرين، وكيصوني لي واحد كيقول لي خصك تجي تسني هذه ولا خصك دير هذه ولا، c'est un engagement هذاك. وفاش كيبدا le 1 في الشهر وانا مثلا كنلقى راسي مثلا ما خدامش ولا ما génér يتش revenu ولا ما وصلتش لواحد ال level X، ومع ذلك الخلاص كيتخلص، بحال شي واحد عنده واحد حيت عندك les employés عندك masse salariale كتبدا بها الشهر. donc خاصك vraiment تكون ذاك الموديل فاش خدام نتايا. حيت كنقول الدراري مثلا فاش تبغي ت recruter واحد السيد ولا، سول راسك، وجد واش عندك واحد fiche de poste، واش عندك واحد les tâches اللي غيديرهم داك السيد. حيت اخيب حاجة هي ت recruter واحد السيد وانت كدوز من حداه 3 شهور ما كتعطيه حتى شي tâche، ولا شهرين انت كتعطيه حتى شي tâche. donc هذوك فلوس كت expenses كتحطهم انت تماك، وما عندهمش ما كترجع عليهم والو، داك السيد ما كي générer حتى شي value مثلا في واحد ال période. donc خاصك تسول vraiment واش داك السيد، par exemple انا فاش كنت واحد الوقيته كن recruter واحد السيد، واش انا غادي يخدم ليا مثلا 12 شهر الجاي؟ نعطيك exemple، بغيت نجيب développeur recruter، واش عندي واحد 12 product ولا 10 ال product غيخدم عليهم؟ كل شهر يخدم على product ولا كل شهرين يخدم على product؟ واش كاينين في ال backlog؟ engagement ديال العام. اه، واش كاينين في ال backlog؟ donc تماك ça se justifie داك ال salaire اللي غنعطيه. ولكن الا عندي انا واحد ال app في بلاص غنجيب واحد السيد مثلا غادي نعطيه salaire غيصايب ليا l'app، غنبقى انا وياه نتفرجوا في بعضيات، ما عنديش حتى شي حاجة غادي نخدمها موراها. donc هنا شي شويه idiot انك تمشي بهذا ال principe. donc الا واحد السيد مثلا غادي يخدم ليا app، نخلصو في ديك l'app، نخدم مع projet. mais الا غادي، donc كتبقى contextuel، كل واحد زعما كيفاش خدام، كل واحد ال vision ديالو، كل واحد. نعطيك exemple، مثلا انت عندك خبيري خدام، عندك واحد ال plateforme اللي كتحتاج peut-être خدمة long terme، donc تقدر تقول لي انا غنجيب واحد développeur غادي يخدم ليا، حيت كنبقاو نزيدو نقصو نحيدو هادي نبدلو كل شويه، كنحتاج داك développeur حيت خدام على واحد ال plateforme long terme. donc تقدر تجي في واحد الموديل اخر مع واحد السيد اخر مثلا كي lancer بزاف product ولا باقي ما عندوش شي product مثلا خدام ليه مزيان. donc هذاك باقي مثلا باقي بكري انه مثلا يجيب واحد ال salarié وي recruter ويت engager معاه في واحد ال salaire، وهو باقي ما كي générer ش داك ال salaire ديالو مثلا من ديك l'app ولا من داك product. وكتبقى زعما كتبقى les modèles كاملين خدامين، وكيبقى خاصك تشوف شنو هو الموديل اللي كيمشي مع داك ال why ديالك، مع ال perspective ديالك، مع ال contexte ديالك انت كيفاش خدام. très bien. واش ايوب، دابا انت كيفاش جمعتي ما بين ال marketing وما بين ال dev؟ انه دابا كتقول لي راه كنديروا l'exit، يعني la solution الا كانوا الناس متبعين من الاول، راه يعني سي ايوب كي créer des solutions، سواء des applications mobiles، ال Play Store ولا ال App Store، ولا سواء des produits اللي كيكونوا SaaS اللي نقدروا نخدموا بهم، سواء كيخدموا بهم les entreprises، les particuliers، الناس العاديين كيديروا فيهم des abonnements et cetera. donc هذيك la solution كي créer سي ايوب وكيقدر يكبرها وكيقدر يوصلها حتى لواحد النقطة وكيقدر يوصلها باش كيقدر يبيعها. ولكن peut-être تبيعها، peut-être كتبقى générique. تقدر تبقى خدام بها. donc انا la question عندي دابا انا هنا في هذا، يعني الشيء اللي قلتي لينا دابا، فين عندك كيفاش كدير في côté marketing؟ لانه هذيك ال produit خاصو يتباع، ياك؟ دابا انت انا background ديالك، انا الحدود الساعة عندي background. هو راه خصو يتباع، خصو ال user acquisition، خصو ال user قبل ما انه خصو يتباع، قبل ما توصل مثلا الا بغيتي تاكزيتي، راه خصو بعدا شنو هو ال user، خصك تجيب ال user اللي غادي يشري من عندك، اللي غادي ت monétiser به داك ال product، قبل ما نوصلوا لل exit ولا نوصلوا لانك تبيعوا لشي واحد. ولا ت monétiser هو يبدا يدخل لك الفلوس. نقول لك دابا تقريبا 6 سنين ولا 7 سنين وانا كنقرا développement، ال formation ديالي انا. كامل génie logiciel، ingénieur logiciel، وخدمت عام IT consultant، عام IT manager و chef projet. Après من 2018 ملي كريت la boîte ديالي وانا ال réflexion ولا ال focus ديالي كامل على ال business side، que ça soit taxe، comptabilité، marketing، user acquisition، marketing channel. ال focus ديالي كامل هنايا. Donc فاش كان وزعما راه باقي كنتعلم، زعما ما même في ال dev راه باقي كتعلم، في ال marketing باقي كتعلم، في l'aspect business باقي كتعلم. زعما داكشي علاش راه قلت لك ديك المرة انا زعما côté هاد الكلمة ديال مثلا خبير، ما انا ما كنحطش على راسي خبير، انا كنسمي راسي spécialiste، حيت spécialiste هو واحد السيد اللي كيدير واحد الحاجة كل نهار، كيخدم في واحد الحاجة spécialisé فيها، alors que خبير هو واحد السيد اللي ما عندكش الحق تسولو، ما عندوش الحق تسولو وما يجاوبكش. Donc فاش كيجي واحد السيد كيقول لك انا مثلا expert في ال AI، ça dit ان داك السيد الا جيتي مثلا وسولتي على واحد l'algorithme ديال ال machine learning بواحد ال levels اللي كيخدموا مثلا فيهم الدكتورات، خصو يجاوبك. هذا بالنسبة لي انا ديك التعريف ديال ال expert، alors que spécialiste واحد السيد يقدر 10 سنين هو كيخدم في واحد الحاجه، يقدر يوصل فيها l'expertise، يقدر ما يوصلش فيها l'expertise. Donc هكا زعما كنشوفها انايا، زعما ما حيت كاين spécialiste، كاين ال expert، وكاين ال master. Donc كاين داك الماستر هو اللي كتلقى واحد السيد 30 عام دوز كاع المشاكل كاملين، دوز كاع donc انت ك expert كتحاول الحكمه. avec précaution، كتحاول انك تخدم داك le mot، حيت يقدر يجي شي واحد مثلا يسولني في شي erreur عمرو طاح فيه. مثلا انا 8 سنين ولا 9 سنين وانا كنخدم في iOS، وكيقدر يسولني في واحد l'erreur اللي عمري انا طحت فيه. Peut-être دوز كاع les erreurs مثلا في ال iOS، ولكن par précaution كتقول peut-être ما نعرفش شي حاجه. وفاش ما نعرفش شي حاجة وما نجاوبش، تما كتحيد عليك داك ال terme ديال expert. Donc انت كتقول انا واحد spécialiste، كندير واحد الحاجة day to day، عندي فيها واحد l'expérience متواضعه، كتحاول تعاون الناس باش ما قدرتي، كتحاول تشيري مع الناس باش ما قدرتي، صافي، هذاك هو ال value proposition ديالك. OK، وكيفاش كدير دابا les solutions ديالك؟ فين actif؟ فين دول اللي هما زعما انت اكثرية فين اكثر؟ مثلا مثلا فاش كتخدم في داير مثلا هذه واحد 6 شهور حتى العام تقريبا مفوكسي اكثر في mobile، mais قبل موبيل. مثلا كنت خدام مايكروسوفت في Shopify apps، كنت خدام مثلا standalone SaaS، mais هادوك بجوج des solutions زعما بعتهم بجوج. Actuellement مفوكسي دابا اكثر في الموبيل. و côté ال customer ديالك فين كاين، راك مثلا فاش كتجي تحط واحد l'application في ال App Store، راه ال reach عندك global، mainly كيكون نقدر نقول لك mainly من ال USA، امريكان، mais ال reach راه global. راه كتلقى عندك مثلا user كيدخل يخلص مثلا اي شويه، هذا دخل خلص مثلا user من فيجي، ما عرفت فين فيجي كاين حدا ال USA ولا ما عرفت فين كاينه. Donc حيت ما كديرش prestation service، تقدر تبيع مثلا فاش كتكون تصايب les sites الناس ولا كتصايب les solutions الناس، ولا كتقدر تشوف هاد ال question ديال فين كاينين ال customers ديالك. مثلا انا كتقول عندي واحد ال société خدام معاها في البرازيل وعندي واحد ال société خدام معاها في العراق، mais واحد l'application مثلا اللي يقدر يجيك فيها مثلا 500 user في النهار، 1000 user في النهار، 10,000 user في النهار، ما كتبقاش تهضر هنا فاش هو ال customer منين كاينين. Mais زعما la réponse tout court هي ان ال customer global، انك كتحاول تريتشي global. وانا زعما كنحاول ما امكن customer ما يكونوش في المغرب. ما انا راه زعما راك عارف، انا كنحاول، انا contre انني نبيع شي حاجة لشي مغربي. زعما انا كون لقيت كاع les solutions مثلا ديالي كاملين زعما نكاشيهم، ولا فاش يدخل شي مغربي طلع ليه gratuit ولا شي حاجه، زعما هادشي اللي كندير، حيت زعما دوزت prestation service، خدمت في المغرب كلشي، ولقيت que زعما ديما كنقولها، c'est que باش تدخل دولار سهل من انك تدخل درهم. Exactement. Donc ال users كيكونوا من العالم كله. Bien sûr، كيكون زعما global. ولكن شكون اللي كيبان لك انه اللي كيخلص؟ نتوما كتخدموا من غير ما كتخدموش على ال ads، كتخدموا على subscription ولا على يشتري من عندكم، ياك؟ كنا كنخدموا ال ads، دابا شوية ال focus اكثر على ال subscription côté الموديل ديال ال ads côté نقص ولا مات؟ هو ماشي نقص، هو باقي عندي زعما شي حوايج خدامين بال ads، باقي خدام modèle بال ads، غير هو زعما subscription، ماشي subscription، ما نسميوهاش subscription، نسميوها in-app purchase، حيت subscription كتقول لي انني خصني نتخلص للشهر ولا السيمانة ولا en récurrence، alors que حنا هنا كنهضروا مثلا على، حيت انا par exemple بزاف د les apps كندير فيهم one time payment، حيت ماشي ضروري دير subscription باش تكون رابح، حيت هاد confusion بعدا باش نشرحوها، راه الا انا عندي واحد ال user كيخدم عندي مثلا 3 شهور، 4 شهور وكيمشي، ال lifetime value ديالو 4 شهور par exemple. donc في la moyenne، حسبت انا الناس اللي كيديروا، انا داير subscription مثلا ب 10 دولار في الشهر، وكيدخلوا عندي الناس كيجلسوا 4 شهور، 5 شهور، 6 شهور كيمشيو. donc انا كل user شحال كنجينيري معاه؟ donc كنجينيري معاه 40 حتى 60 دولار. donc انا فاش كنجي كندير ليه، كنقول ليه غتخلصني 90 دولار غتخدم في l'application à vie، one time payment. donc انا هنا راني رابح. peut-être الناس اللي كيبقاو مثلا كيقول لك ضروري دير subscription وخص ضروري يبقى الفلوس يدخلوا كل شهر ولا، انا لا، انا رابح انني ندخل 90 دولار، وديك الساعة انا ال lifetime value ديال ديك ال user راه 6 شهور ولا 5 شهور ولا. donc tant que ديك ال user ولا l'app ديالي كاملة ما وصلاتش انها تجينيري ليا ال lifetime value اكثر من 9 شهور، انا باقي رابح. نهار غتولي ال lifetime value ديالي اكثر من 9 شهور، نقدر نمشي نرجعو modèle subscription. donc donc هنا كيتسمى en général. وعاوتاني كاين الناس مثلا اللي كيجي كيقول لك subscription هي SaaS ولا subscription هي mobile app ولا، alors que ماشي بالضروره. كاينين دراري مثلا e-commerce ولا كاينين مثلا des startups اللي كيبيعوا لك الماكله، كيليفري لك الروبا كل نهار، كيصيفط لك الغدا كل نهار للبيرو وكتخلصها كل شهر 3000 درهم ولا 4000 درهم. هذاك راه داير subscription business ولكن في الماكله، donc ما عندها حتى علاقة بال digital كاع. donc كاين واحد المشكل، بزاف دراري زعما مثلا كيلينكيو ال subscription model ولا subscription business ال digital، شي حاجة digital، alors que subscription راه غير واحد ال modèle de revenu. تقدر تمشي حتى للقهوة في الدرب، يقول لك راه تولي تخلصني 1000 درهم القهوة كل نهار تجي تشربها فابور. donc هذاك خدم من عندك مثلا، دار معك واحد ال modèle subscription باش تبقى تخلص كل شهر، يولي عنده واحد ال récurrence باش يعطيك واحد ال value ولا واحد ال service. donc انت فاش كدير l'app عندك الاختيار، كدير واحد revenue model ولا واحد ال monetization model، وداك ال monetization model soit كيكون ads، soit كيكون referrals ولا affiliate، soit كيكون in-app purchase ولا في داخل فيها subscription، داخل فيها one time payment. donc كاين بزاف، ولا sponsoring. donc كاين بزاف les modèles ديال ال monetization اللي كتقدر تادوبتيهم باش تمونيتيزي ديك l'app، mais derrière راه كتشوف شنو هي ال value بعدا. très bien. donc بالنسبة انا نرجع للنقطه ديال ال skills، لانه انت ما كملتهاش لك بعدا ديال، ما كملتهاش ديال ال marketing، c'est que انا قلت في 2018 جلست مع راسي، قلت انا خصني نرجعوا لهذه spécialisation، انا خصني سبيسياليزي دابا في ال marketing. انا مثلا 8 سنين ولا 9 سنين وانا كنكودي وانا كنبروغرامي ولا كنديفلوبي، دابا خصني ال marketing، حيت داكشي كامل اللي كندير يلاه ساوي 10%، حيت الا صايبت واحد l'application وحطيتها نتفرج فيها، راه كاع l'effort كيمشي في zéro. ديك l'application كتشدها كتاركايفيها، مشات صافي. حيت باش نتفاهموا على واحد الحاجه، انك باش كتصايب واحد l'application، صايبتي، ديفلوبيتيها، عندك ال code source، صايبتي l'application، هذه كتبقى مسميه projet ولا application. امتى كتولي business؟ فاش كتجينيري soit ال revenue soit ال users. donc انا الا عندي واحد l'application يقدر يكون فيها مثلا 500 user، واخا gratuit، كتولي business حيت عندك واحد ال asset، حيت ال user راه asset واخا ما مخلصش، ولا لا جينيريتي فيها الفلوس راها business. mais tant que هي باقا application في PC عندك وما عندكش ال users ولا ما عندكش فلوس revenue فيها، راه باقا كتحسب غير projet ولا غير واحد loisir ولا اي شي حاجة كنتي كتصرف فيها. نهار كيدخل ليها ال user من برا ولا وكيولي يقول لك لا، وهذه ما خداماش وهذه خدامه، وخصك تزيد هذه وتبدل هذه، وكتحل هذا المشكل، ما كتحلش هذا المشكل، تما كتولي دخلت شي حطيتي رجلك مثلا انها ترجعها business. donc قلت لك من 2018 قلت صافي غنسبيسياليزا في more marketing، حيت دوزت واحد ال période مثلا وانا كنكودي كنديفلوبي، que ce soit freelance ولا في salariat ولا في القراية ولا في شحال من حاجه. donc صافي بديت خدام. زعما لا، ال basic باش بديت انا فولويت بنادم اللي كيدير نفس الحاجه، وكنشوف مثلا كيفاش وهادشي باقي كنديرو الى يومنا هذا. مثلا عندي فولوي بزاف الناس، surtout مثلا في تويتر، كتلقى مثلا واحد لونسا واحد l'app، تيستا واحد stratégie marketing، كتشد ديك استراتيجي انت كتحاول تهزها وتحطها مثلا في ال contexte ديالك، وكتقول واش هاد الاستراتيجي خدامه ليا ولا لا. خدامه، اجي نتيستيها. كتدخل كتيستيها، كتخدم لك، ما كتخدم لكش. donc انت كتسباي على الاستراتيجي كتحط لك. لا، هي ماشي سباي، كتعلم، حيت هي مثلا فاش كتدخل، عندك exemple، راه ماشي كتسباي، راه فاش كتدخل مثلا اليوتيوب كتلقى واحد السيد مثلا كيشرح واحد استراتيجي ديال مثلا كيفاش واحد الفيديو على واحد ال app يمشي لك viral مثلا في تيك توك، ولا واحد السيد كتلقاه كيشرح ال search ads، ولا واحد السيد كيشرح فيسبوك ads، ولا واحد السيد كيشرح ال SEO. donc انت كتفرج داك السيد وكيوري لك مثلا، انت عارف انه عنده des apps مثلا اللي خدم بهذيك الاستراتيجي وخدمت ليه. donc تماك كتولي عارف كاين واحد stratégie X، كاين واحد stratégie Y، كاين واحد stratégie Z. ما يمكنش لك تجرب كلشي في مرة واحده، mais كل app وكتقول هذه بان لي استراتيجي غادي يخدم في هذه. donc مع مرور ذاك الوقت مثلا انا ولات عندي مثلا واحد checklist ديال ال marketing، checklist ديال ال marketing اللي فيها بزاف ديال les canaux organiques. من هذوك les canaux مثلا كاين واحد les directory ولا واحد listing بحال Product Hunt ولا BetaList ولا كاينين بزاف، كتليستي فيهم product باش كيعطيك بنادم review عليه، باش كتعطي واحد شوية ديال ال notoriété ولا popularité، باش كيعطيك واحد ال backlinks مثلا على حساب ال SEO في ال medium term ولا في ال long term. كتمشي مثلا فيسبوك groups، كتقلب مثلا على شكون هما ال potential users ديالك، كتشوف ال group فين كاينين. المهم بزاف د الحوايج actionable، des actions اللي انا باش كنصايب واحد l'app كنقول عندي واحد 13 canaux de marketing خصني نمشي نابليكيهم على ديك l'app، اللي كلهم organiques، ما غيديو مني لا وقت، ما يديوش مني الوقت بزاف، ما يديوش مني مثلا فلوس، وانا كنكونتروليهم. حيت خصنا نعرف واحد الحاجه، انك فاش كتكون خدام شي حاجة راه كاين حوايج كتكونتروليهم، كاين حوايج ما كتكونتروليهمش. donc انا فاش كنصايب واحد l'app ولا كنصايب واحد ال product، كنكونترولي انني نصايبو وكنكونترولي انني نابلاي عليه واحد stratégie ال marketing. راه ما كنكونتروليش انه يدخل لي فلوس، وما كنكونتروليش انه يجينيري لي ال users. donc الا كان عندي l'objectif كنقول غنصايب هذا ال product وغندخل به 10000 user الشهر الاول par exemple، الا وصل الشهر الاول دخلت 8000 user، غادي نقول لا، ما خدمش ليا. المهم غادي نكون في واحد ال aspect، في واحد ال side négatif، alors que ماشي هكا كتخدم. تقدر تقول مثلا عندي objectif انني نجينيري به 10000 user، هذاك l'objectif كيدير لك ال direction فين غادي تمشي. كتشوف ال vision ديالك في القدام هي 10000 user، ولكن شنو غادي دير انت؟ تقدر دير كاع داكشي اللي في الجهد ديالك ولا دير كاع les efforts ديالك وما توصلش ل 10000 user. donc داكشي علاش كنخدموا بديك la manière ديال انا كندير داكشي اللي في يدي، داكشي اللي في جهدي، والكمال على الله. donc انت ما عندكش التحكم شحال غيجيب ال user. تقدر دير احسن استراتيجية ديال ال marketing ما تجيب حتى user، ولكن كتبقى satisfied. انا مثلا مع راسي فاش كنابليكي واحد les stratégies كاملين، كندير كاع داكشي اللي في جهدي نديرو في واحد ال product، ما كيخدمش، ما كيبقاش فيا الحال. هانيه، انا درت داكشي اللي عليا، product ما خدامش ولا كاين شي مشكل، كنحاول نانفيستيغي نعرف شنو المشكل، شنو اللي كاين، علاش ما جاوش ال users. peut-être ال problème اللي كنحل انا ما كاينش، peut-être ما فاليديش، peut-être شي step في ال process ما درتهاش مزيانه، peut-être stratégie marketing اللي ابليكيت خصني نبدلها ندير شي وحده اخرى. donc تما كتبدا تانفيستيغي وتعرف علاش هذيك الحاجة خدمات ولا ما خدماتش. peut-être هذاك ال product غادي تقتلو، ولكن في product جاي غادي يعاونك داكشي اللي درتي في ال product الاول، ال product الثالث غادي يعاونك داكشي في ال product الثاني. فاش غتصايب واحد 10 ال product في 10 ال apps، تما كيكون عندك واحد ال compound ديال ال expérience، compound ديال الخدمه، compound ديال ال failures، compound ديال les erreurs، بزاف د الحوايج. فاش كتوصل لواحد ال product، مثلا انا دابا كتجي مثلا شي app كيريجيكتيوها ليا مثلا Apple par exemple، كتجي ال reject، كيجي واحد ال reject، كنشوف شي reject كنبدا نضحك، صافي كنعرف هاد l'app test. هذاك ال reject كنمشي لل document عندي، كنهز message عندي واجد، كنصيفطو، كدوز لا. علاش؟ حيت داك ال reject دوزتو المرة الاولى والثانية والثالثه، المشكل طحتي المرة الاولى والثانية والثالثه، كتصل لواحد ال level كتعرف واحد l'app راه غادي دير لك واحد المشكل، كتولي ايفيتي هذاك المشكل فاش تكون صايب l'app. وهذا الشيء هو اللي كيخليك مثلا فاش كتمشي، هادشي هو اللي كيطلع لك ديك ال expertise، ديك spécialisation. واحد الوقت peut-être كترجع expertise. علاش؟ كتولي تيفيتي كاع المشاكل اللي possibles، وكيبقى لك غير واحد 10%. تماك راه ما كتعنيش انك داك ال domaine ساهل. مثلا كتقول انا صايبت app، حطيتها، بدات تدخل لي فلوس. واحد من برا ولا انت مثلا لا شفتيها غير من الفوق غتقول اه راه مزيان، ساهل ال domaine، خدام ليا. ولكن الا رجعتي للور ودرتي واحد ال réflexion غتقول انا راه خدمت 20 app، راه ديك l'app حطيتي فيها مثلا 7 سنين، ما حطيتيش فيها ديك جوج سوايع اللي خدمتي عليها ولا ديك النهار اللي خدمتي عليها، ولا راك حطيتي فيها 8 سنين ديال les erreurs اللي كانوا كيخرجوا لك des apps اخرين، اللي كون ما خدمتيش دوك les apps غادي يخرجوا لك دوك les erreurs كاملين في ديك l'app، و peut-être غتلاشي ولا غتخليها وغدوز وهكا. donc تما كتبقى داكشي اللي قلت لك، مثلا في ال marketing بحال ال développement، نقدر نقول لك اكثر كاع، حيت ال marketing واحد ال domaine اللي ما كيتسالاش. تقدر تفيق الصباح يقول un exemple، دابا الدراري بزاف مثلا كيجيبوا ال trafic من ChatGPT، donc كيمشي كيبقى يطلع زعما يعمروا بال data، باش ملي كتصل لواحد ال level كتولي تقول ChatGPT مثلا عندك application مثلا ديال n'importe quoi، مثلا application ديال document generation، كتجي ChatGPT كتقول لي شنو هو احسن application ديال document generation، كيعطيك اربعة وكي référencer ولا مثلا كي proposer وحده ديالك معاهم. donc تماك هذه راه استراتيجي مثلا ال marketing ولاو خدامين بها الدراري بزاف. donc هنا هذه ما كانتش جديده. هذه مثلا ما كانش 6 شهور، ولا انا نعطيك مثلا عندي tool انا دابا كيجيني فيه تقريبا واحد خمسة ال users في الشهر غير من ChatGPT، كنلقى ال referral هو ChatGPT. donc هنا كتجي كتقول هاد stratégie marketing ما كانتش هذه 3 شهور ولا 6 شهور. انت donc هذا واحد نفس ال méthode، مشيتي عطيتي ال data تيستيتي؟ لا لا، صراحة لا، انا عندي ال product كيطلع في ال SEO هو الاول ولا الثاني. اه donc هو donc في ChatGPT حيت ChatGPT كيقلب حتى في méthode. جوجل، حيت ChatGPT فاش كتجي تسولو على واحد الحاجة كيقلب حتى في جوجل، ال résultats كيخرجوا لي منهم فيها. donc انا حيت كنطلع في الاول ولا الثاني في جوجل كيبقى يجيني من تماك donc فاش كنجي نقلب ال referral كنلقى ال main اللي كيجيني مثلا هو جوجل، ولكن كنلقى ان كاينين كل شهر كيجيو ثلاثه، خمسه، 10 ال users مثلا من ChatGPT. donc تما كتقول اش واقع هنا؟ فاش كتمشي تقلب مثلا مشيتي على اليوتيوب كتبتي get users from ChatGPT ولا غتلقى شي واحد هضر عليها ولا ابليكيها ولا. donc هذاك ماشي سبايتي عليه، هذاك مثلا تشيره واحد learning. donc تما فاش كتجي كتقول هاد الاستراتيجي ما كانتش هذه 6 شهور، وقدر مثلا غدا ولا الشهر الجاي تولي شي استراتيجي اخرى. donc كيما واحد استراتيجي كانت هذه عام ولا عامين ما بقاتش خدامه. donc هنا كتقول واحد ال domaine اللي كتعلم فيه كل نهار شي حاجه، كيما مثلا développement، كل مرة كيخرج librairie جديده، كل مرة كتخرج شي حاجه. غير الفرق ان مثلا في ال développement واخا كتعلم وكديفلوبي وكتصايب الحاجه، كيبقى ديما عندك واحد ال layer ديال ال marketing خاصك، فديما انك الخدمة الكبيرة عاد جايه. peut-être الدراري مثلا اللي كيخدموا مثلا في ال marketplace ولا في ال App Store ولا في Play Store كيكون عندهم داك ال layer ديال ال marketing شوية ناقص، مثلا يقدر يكون développeur يبقى يلوح في les apps، يلوح في les apps، يلوح في les apps، تيطيح في واحد l'app كتحل شي مشكل ولا عنده واحد ال trafic ولا وغادي يجيو ال users منه. mais شي واحد مثلا كيصايب واحد ال SaaS وكيطلقوا في واحد ال site، واخا يصايب 700، الا ما دارش marketing ما يجيبش. راه كان هذا l'exemple ديما كنعطيه، الا انت عندك واحد ال tool راه بحال عندك واحد بحال بغيتي تشري واحد المحل، هذاك المحل soit تشري في قيصريه، soit تشري في الزنقة في شي بلاصه. شريتي في قيصريه، القيصريه déjà كيدخلوا لها الناس، خاصك تزوق المحل وتبيع فيه شي حاجة اللي الناس محتاجينها وكذا، غادي يدخلوا عندك. ولكن الا درتيه في الزنقه، surtout مثلا في واحد الزنقة اللي بعيده، ما كتدخل ما كاينش فيها الناس ولا ما كيدوزش منها الناس، خاصك انت تجيب الناس لديك الزنقه، خاصك انت تجيب الناس لديك المحل. يعني الا ما درتيش marketing ولا لما عرفتيش بداك المحل، عمر الناس غيوصلوا لديك البلاصة ولا ديك la zone. alors كيفاش كتكون خدام في App Store ولا Play Store ولا تقدر تصايب ديك المحل في قيصرية ويبدا يدخل عندك بنادم، واخا عمرك هضرتي على المحل، عمرك جبتيه في شي حاجه، كيدخل بنادم كيضرب طله كيخرج. الا كان المحل مزيان كيدخل يبقى يقلب، ما كانش مزيان كيخرج. يعني كتشوف شنو هي ال value اللي غتعطي انت في ذاك المحل، donc وكتخدم هكا. داكشي علاش مثلا في les micro SaaS ولا في les applications ولا كنقول الدراري زعما الا لقى له واحد possibilité ديال انه يبدا مثلا que ce soit في Shopify Apps ولا في ال App Store ولا في Play Store ولا شي حاجه، يقدر يكون مثلا احسن ما يمشي مثلا يبدا بواحد ال SaaS اللي غادي يحطو، الا ما عندوش واحد stratégie marketing اللي غيدير ليه، ولا غادي يجيب مثلا واحد ال users ولا عنده واحد ال trafic. كاين مثلا اللي مثلا غيقول كان عندي واحد ال base ديال ال users، خصني نصايب لهم واحد ال tool اللي كيحل لهم واحد المشكل. donc هنا كدير reverse، كتمشي من اللور، كتلقى كتجمع ال audience. وكتجبد problème اللي عند ديك ال audience وكتبيدي ليها solution، صافي، وكتعطيهم يخدموا بها. donc هنا بديتي من ال audience. normalement ال process normal شنو هو؟ هو كتلقى problème، كدير ليه solution، كتقلب على ال audience اللي غادي تشري من عندك داك ال product. donc الا رجعتي ال audience الاولى، مثلا نقدر نقول لك انت عندك واحد groupe فيه 10,000 avocats ولا lawyer، donc هذوك ال lawyer جيتي في ذاك ال groupe، جمعتيهم، حاولت تعرف شنو هو المشكل اللي عندهم. كيقول لك مثلا حنا خصنا واحد l'application كتجيري لنا les dossiers par exemple. درتي لهم واحد sondage، قال لك مثلا بديتي تقدر كاع تبدا تبيع لهم قبل ما تصايب هذيك الحاجه. donc تماك بديتي بواحد ال audience، فاليديتي les aspects ديالك، عاد جبتي من عندهم problème، عاد زدتي كتصايب solutions. donc هنا مقلوبة شويه. داكشي علاش كيبقى كما قلت لك ال marketing واحد البحر اللي ما كيتسالاش، وديما كل نهار كتعلم شي حاجه. ما يمكنش تجي تقول، حيت تقدر تكون انت خدام بواحد الطريقه، كيجي واحد السيد مثلا كيبان لك، حيت على حساب l'app ديالك عاوتاني اشنو فيها ولا ال contexte اشنو فيه، حيت كاينه app اللي ما خدامش ليها واحد ال type ديال ال marketing X، كاين واحد l'app اللي تخدم لك واحد ال type، مثلا غير في ال search ads ولا في Facebook ads، ولا كاينه l'app اللي تقدر دوز في Facebook ads يخدم لك مزيان، كاينه app اخرى دوزها في Facebook ads ما تخدمش لك، تمشي دير TikTok ads يخدم لك ads مزيان تما، وما يخدم، ولا تقدر ما تخدمش لك كاع في ال ads، تمشي لك مثلا viral في تيك توك، ولا تمشي لك مثلا تخدم لك في واحد stratégie X marketing. donc كتبقى شنو هي الاستراتيجي اللي غتجي مزيان مع l'app ديالك، وباش تعرفها خصك تيستي. donc كتيستي بزاف، واحد استراتيجي كتيستيها ماشي ضروري باش تخدم لك، كتيستيها باش المرة الجاية كتعرف هذيك الاستراتيجية شنو المشكل ديالها وشنو هما les apps اللي كتخدم فيهم. donc tant que انت راك في واحد learning process، كتعلم كل نهار كتعلم شي حاجه، كل نهار كتعلم شي حاجه، وهادشي اللي كيخليك فاش كدوز 5 سنين كتلقى راسك كتشوف هي واحد ال app وكتقول هاد ال app غيخدم لي هاد الاستراتيجي مزيانه، هاد ال app خصني نماركتيها offline، هاد ال app خصني نماركتيها اونلاين، هاد ال app خصها الفلوس، ما يمكنش ليها تخدم بال organique، هاد ال app خصها ال SEO. donc كتولي عندك ديك ال vision ديال كتعرف، ما عمرك كتعرف، ولكن كتحط واحد les hypothèses، وباش تقدر تحط دوك les hypothèses ديك ال probabilité، كتقول هاد l'app ما عنديش نجرب فيها هاد الاستراتيجي حيت واحد 99% ما غاداش تخدم. donc فاش كتحط قدام كاع، كتقول مثلا انا اشنو هو الاستراتيجي اللي كنعرف ندير، كتحط 20 استراتيجي وكتقول اجي نعطي ال priorité لهذوك اللي كيبانوا لي غيخدموا هاد l'app. باش تقدر دير هاد le truc خاصك تكون دوزتي بزاف des stratégies. ما يمكنش انا نجي نقول لك مثلا هاد ال plan مثلا ديال ChatGPT، ولا نجي نقول لك مثلا ads، ولا وانت عمرك طلقتي Facebook ads، ولا عمرك قريتي case studies على Facebook ads، عرفتي كيفاش خدام وتيستيتي وشفتي داك الشيء، ما عمرك كتعرف كيفاش خدام، ما عمرك كتعرف ديك استراتيجي تحكم عليها. mais فاش كتكون دوزتيها في بزاف ديال les apps، كتقدر ترجع للور وتقول راه فيها هذا المشكل غيوقع لي في هذا l'app. مثلا غتقول عندي مثلا انا iOS، غندير ads، غيطلع لي مشكل iOS 14، خصني واحد ال MMP ولا measurement partner، غادي نمشي مثلا خصني نخدم AppsFlyer. المهم بزاف د الحوايج كتكون دوزت واحد ال process، كتعرف شنو هو المشكل اللي غادي يقدر يوقع وكتونتيسيبي. و à force ما كتبقى خدام داك ال compound ديال داكشي اللي كدير، كيبدا داك l'anticipation كتولي عندك بحال process. مثلا نعطيك exemple، مثلا حنا مثلا كتجي كتعطي ال développeur app يخدمها لك، كيدير لك فيها شي مشكل، كتمشي داك المشكل كتزيدو بواحد ال checklist ديال ال process اللي كتخدم به مع ال développeur. المرة الجاية فاش كتعطي app كتعرف انه ما يطيحش فيك المشكل. علاش؟ حيت مثلا المرة الاولى ما تيستاش ال app في واحد ال real device، تيستاها في simulateur. مثلا المرة الجاية كنجي انا كنزيد ليه في ال checklist انك خصك تيستيها في ال real device عاد تصيفطها ليا. donc تما كنكون sûr انني الا كانت خدامه راه خدامه، donc ما غاديش تخسر ليا في ال real device حيت هو تيستيها في ال real device. donc كل مرة كتعلم واحد الحاجة كتزيد كتنقص عليك بها شوية د الوقت وكتبقى في هذا ال process هكا. exactement. دابا هاد الخلاصة هادي وقيلا هي اللي حطيتها لهم في ال formation. donc دابا الناس مثلا هي ماشي نسميها formation ولا cours ولا ما زعما c'est واحد ال partage، هذاك واحد ال partage اللي زعما ما l'idée هو ان زعما تعلمتي شي حاجة كتشاريها مع بنادم بواحد ال mindset ديال الصدقة جارية ولا واحد حيت في الاخر راه ديك الحاجة راه انت تعلمتيها مع واحد الناس اخرين. by the way راه سي ايوب كي هاد يعني ال formation ديالو ولا حتى la consultation اللي كيقدمهم في ال plateforme ديال الخبيري راه ما كيستافدش منهم ماديا، فقط تيكونوا فيهم مثلا احنا مثلا مابليكين les prix اللي هو قليل جدا، كي غير على قبل les charges ديال ال formation. كما كتعرفوا. باش تقدر توصلكم formation. راه كاينين فيها ال ads، كاين فيها ال prod، كاين فيها بزاف د الحوايج. راه السي ايوب كان حاضر معنا. هذوك les charges ديالهم هي اللي كتغطيهم، donc هذوك les charges متعلقين غير بخبير. اما السي ايوب يعني شهريا ما كيوصلوا حتى شي حاجة من سواء ال formation ولا ال consultation، لانه عنده objectif انه يعاون ال maximum ويخلي الناس انها تطور. وكما قلتي صدقه جاريه، انه كاين كما كيقولوا الناس، كاين زكاة المال وكاين زكاة العلم. بغيتي انت هذا العلم هذا ما يبقاش عندك في راسك، بغيتي كاع الناس اللي كيعرفوك ولا كيعرفوا خبيري يقدروا يستافدوا انهم يبولديو startup ديالهم ولا يبولديو mobile app ديالهم وتمشي مزيان ويدخلوا بها الفلوس، ويولوا يقدروا يتلاقاو معاك يقولوا لك راه حنا تفرجنا عليك في ال formation في خبيري ولا شفنا live ديالك ولا هذا، وحنا مزيان وخدمنا ودخلنا الفلوس. هادشي اللي bien sûr كيقدر يكوراجيك pour le moment. هذيك normalement هي la finalité، حيت normalement انت حتى حنا مثلا واحد الوقت مثلا كتعلمنا من شي واحد اخر وكنتعلم مع شي واحد اخر، وهذوك الناس مثلا اللي كندخل دابا انا مثلا peut-être كتخلص فلوس شي مرات باش تقرا واحد الحاجة ولا كتقراها فابور. هذوك الناس هما شكون اللي قال لهم مثلا فيق الصباح وتشيري واحد الحاجة ولا حطها في تويتر ولا حطها في لينكدين ولا تشيريها مع الناس؟ donc من راسو حطها. donc الى جيت تشيريت انا مثلا واحد الحاجة X، واحد السيد خدا منا غير 0.1%، زعما عاوناتو، زعما داك هو الربح، زعما حيت في الاخر فلوس كيبقاو فلوس، ولا l'impact ولا الصدقة ولا شي حاجة كتعاون بها واحد الناس كتبقى بوحدها. حيت حتى في الحمد لله مثلا في خدمة ولا راه دابا مثلا كيجيوك prestation service، site ولا application ولا شي حاجه، راه ما كنخدمهمش، واخا مثلا payant كلشي ما كنخدمهمش. علاش؟ حيت زعما بالتيسير من الله كتوصل ان كتخدم شي حاجة كتوكلك طرف د الخبز، صافي الحمد لله. donc ما غاديش انا نقلب على واحد السيد مثلا عاد ناخذ من عنده فلوس consultation ولا ناخذ من عنده فلوس مثلا في ال formation ولا في cours ولا في شي حاجه. donc هذاك الشيء زعما c'est ما يمكنش على 500 درهم ولا على 1000 درهم ولا غادي تبدا تخدم بواحد الطريقة ولا. donc هذاك principe عندي، زعما ماشي شي حاجة غلطه ولا، mais principe عندي انا انني واخد النهار الاول، نهار غادي تشيري شي حاجة مع واحد السيد ولا مع واحد تكون free. ال groupe ولا غادي تكون free، باش ان كيما عاوني واحد الناس ولا كيما قريت شي حاجة عند واحد الناس نترونسميتيها حتى انايا، وهذيك la roue كتبقى تدور بحال هكا. exactement، و l'impact ديالك يكون كبير، يعني كتقيس هي كلشي، كتقيس اللي عنده واللي ما عندوش. دابا هذا هو بحال دابا مثلا le prix ديال ال formation اللي حنا اليوم حاطينه ب 189 درهم، يعني كون كان l'expert bien sûr راه غيكون rémunéré فيه ولا كيحصل على des revenus منه، راه impossible، surtout par rapport ال value اللي فيه، par rapport المده اللي فيه، و par rapport ال contexte ديالو و contenu اللي ما كاينش اصلا. donc ومن un expert اللي هو في المجال، اللي ماشي هو جا يعني واحد اخر اللي جا دار الالقاء ولا شي حاجه، يعني هو اللي déjà خدام وخدام وعنده ال expertise كبيرة وكيعيش هادشي daily ومازال كيعيشو دابا. donc دايرين فيه حنا le prix ديال 189 درهم، plus انه كتكون فيه consultation gratuite، يعني الناس اللي كياخذوا راه كياخذوا automatiquement consultation gratuite. يعني حنا دايرين فيها les fees كتكون sans fees. une fois كياخذوا ال formation كيلقاو واحد ال coupon code مع ال formation يقدروا ياخذوا به la consultation، باش هما الا كانت عندهم des questions ولا كان عندهم شي سؤال ولا تبلوكاو في شي نقطه، كيلقاو ايوب معاهم، يقدروا يكونسلتيو 30 دقيقة وكيجاوبهم على les questions اللي عندهم. donc كتكون عندك formation plus free consultation اللي باش تقدر يعني تستافد ال maximum. يعني لا ابليكيتي وحلتي، راه كاين اللي يحل معاك ديك الوحله. donc بالنسبة للدروس نقدروا نناقشوا ال contenu ديال ال formation اللي صوبناها مع السي ايوب، من الفكرة الى السوق، كيفية تطوير البرمجيات، from idea to market. from idea to market هي عنوان كبير، ولكن غير في les solutions mobile app، SaaS، micro SaaS، et cetera. donc الاول حاجة مقدمه بدا بها السي ايوب هي اهم قواعد بناء المنتج. حطيتي لهم direct اللي العصاره ديال l'expertise، ياك؟ هو زعما راه شي حوايج راه هضرنا فيهم زعما هنايا، انك ما تقلبش على الفلوس ولا مثلا ماشي ضروري تقلب على واحد ال investor باش تبدا. زعما كاينين شي حوايج اللي كنسميهم حنا بحال، حيت دابا انا كانت كتوقع لي مثلا كتجي كتقول شي واحد كيقول لك شنو خدام، كتقول له مثلا عندي société مثلا d'informatique، par défaut كيمشي عقلو لواحد واحد العمارة فيها ثلاثة les étages، étage ال marketing، étage ال business، واحد 30 واحد خدام، واحد ال process، كيمشي شي حاجة بحال هكا. هو كيصعب على راسو في المخيله ديالو. donc ولا كيجي شي واحد الدراري مثلا كيقول لي مثلا انا راه بغيت نبدا خدام على واحد ال produit ولا واحد ال tool، خصني نصايب société وكنقلب على بيرو فين نديرو وكنقلب على واحد développeur، واحد designer هكا. كتقول لي زعما علاش غتبدا خاسر؟ علاش تبدا خاسر ب2-0 ولا 3-0؟ انت في استطاعتك انك تبدا من 0-0، انك تبدا بدا بعدا واحد الحاجه، générer منها شوية فلوس وبدا تطلع بشوية بشويه. وقال لك ديك الساعة ضروري حيت اي حاجة راه كما قلت لك في الاول، اي حاجة كنديروها خصك تجاوب على اشنو هو علاش، شنو هو ال why. انت بغيت تمشي تكري واحد البيرو، شنو هو ال why؟ تقول لي مثلا عندي واحد ال team وكل واحد كيف بلاصة والخدمة ما غادياش مزيان، غنقول لك اه ما حقك. ولكن انت بوحدك بغيتي تكري بيرو باش تسمى عندك بيرو، باش تجي الصباح وتجلس وتقول العساس طلع لي قهوة ولا ما نعرف شنو. زعما ما كنقولش على راسنا، كاين بزاف بزاف الناس بحال هكا. بزاف الناس خصو كيقلب على البريستيج ولا كيقلب على شي حاجة اللي ماشي efficace ولا efficiente. donc alors que فاش كتشوف ال business ديالو كتلقى انه capable انه ي gérer داك ال business من قهوة ولا من coworking space ولا من واحد البلاصه، surtout مثلا في ال early stage في الاول. كتقول زعما علاش؟ donc علاش هادشي كامل؟ حيت كاين واحد société، كاين واحد ال social media، كاين واحد الحوايج اللي كيخليونا مثلا كنوليو نشوفوا بزاف الحاجات بشكل اخر وما كنبقاوش، حيت ما كيبقاش الواحد يجلس مع راسو ويرجع ويقول why، علاش انا ندير هاد الحاجه؟ انا ن recruter développeur علاش؟ باش نتسمى عندي employé ولا باش نتسمى عندي développeur؟ واش هذيك حاجة ما قادرش نديرها انا ولا ما قادرش واحد السيد نخدم معاه par projet ولا؟ donc تقدر تجاوب على شنو هي ال why ديال ديك الحاجه، الاكشن اللي بغيتي دير، ووصلتي لواحد ال why اللي solide، من حقك انك تدوز دير ديك الاكشن. نعطيك exemple، مثلا كنعرف دراري عندهم des tools اللي كي générer 50,000 دولار، 100,000 دولار في الشهر، وكيجي عنده investisseur كيوقف عليه كيقول لي انا investir معاك في ال tool. واش كنقلب على investisseur انا investir معاك، انا تقدا وقدا؟ كيقول لي انا ما كنقلبش على investisseur. donc كيجيو بزاف الدراري كيقول لي مثلا علاش ما دخلتيش معاك investisseur غيعطيك 500,000 دولار ولا يعطيك مليون دولار؟ donc كيجي مثلا كيقول لك وانا عندي فلوس في البنكه باقي ما خسرتهمش، انا عندي ال revenu ديال ديك startup مجيريه راسها براسها وباقي ما خسرتهمش، علاش ندخل معايا واحد ال investisseur؟ donc كاين اللي يجي يقول لك مثلا انا عندي كندخل واحد ال montant X ولا كان عندي واحد العدد ال users X، فيدخل معايا واحد ال investisseur من البرازيل وقال لي انني ال value اللي يعطيني غيدخل معايا فلوس ولكن غيجيب لي واحد ال market ديال البرازيل وغيدخل لي قدا وقدا ديال ال users من هنا لعامين. donc هذاك يقدر يكون عندك واحد ال why، انت باغي تكبر في البرازيل وباغي تدخل هكا، m'aligné مع ال why ديالك، ما علاش تدير ديك الحاجه. ولكن انت عندك واحد ال tool وكي générer لك مثلا فلوس وخدام ومخلص لك les salariés ومخلص لك les charges ديالك وكي عندك فيه profit وكل شيء، وغتجي تدخل واحد ال investisseur حيت الناس كيقول لك خاصك investisseur ولا حيت الناس كيدخلوا investisseur. donc هذا هو المشكل اللي كيوقع، انك كتولي عايش ب des contexte ديال واحد اخر، ما كتبقاش عايش ب contexte ديالك انت. donc راه عندك انت واحد ال contexte ديالك، عندك فيه واحد الاسئلة اللي خصك تجاوب عليهم قبل ما دير شي اكشن باش دوز. وكاينين شي rules اللي common ولا global ولا général، هما اللي هضرنا عليهم تما، بحال مثلا ماشي ضروري investisseur مثلا باش تصايب واحد ال produit. Déjà investisseur ما غيجيش عندك الا عندك فكرة ولا عندك problème، غيجي عندك فاش غيكون عندك واحد ال MVP اللي فيه ال users وفيه ال revenue peut-être وم validé واحد certain validation، تما عاد يقدر investisseur تهضر معاه. donc علاش انت منك راسك انت عارف ان investisseur كيجي، وكتجي كتحط لراسك ديك ال barrière ديال ما كانش investisseur ما يمكنش ليا نصايب، صافي كترجع للور. Exactement. Donc هادشي اللي طرق ليه السي ايوب في الدرس الاول، donc حط في المقدمه، هادشي في المقدمه، هادو هما les points كاملين، حطهم على القواعد، اهم قواعد لبناء المنتج، حط كاع les règles، شحال من why، بزاف ديال les why اللي كاينين تما، خاصك تجاوب عليهم قبل ما تبدا باش انت تعرف ت orienter راسك براسك. يعني انت كنتي هكا كتمشي هكا، كنتي هكا كتمشي هكا. كما قلت لكم قبيله. راه ال formation سي ايوب ما كيستافدش من les revenus ديالها، وحنايا راه le prix حطيناه ب 189 درهم، وكتكون فيها consultation gratuite. ملي كتبلوكا ولا كيكون عندك des questions، كيكون عندك مع ال formation واحد ال coupon code اللي كتقدر تاخذ به la consultation ديالك. ولكن قبل ما ندوز المحتوى ديال الدرس الاول ونكمل معكم الدروس، غنخلي لكم واحد ال coupon code هنا اللي تقدروا تستافدوا منه اليوم بتخفيض ديال 50% على هذا le prix هذا ديال 189 درهم، باش تكون عندكم accès. يعني الا كنتو bien sûr بغيتو تستافدوا من هاد ال formation، نخليه لكم هنا ونفيكسي هاد ال commentaire الفوق باش ندوزو الدرس الاول ونشوفوا شنو هما النقاط اللي فيه، باش هكا نكملوا كاع الدروس، باش نتوما تكون عندكم فكرة على شنو كاين في ال formation، شنو هما الدروس اللي فيها، وكيف شنو خدم السي ايوب في la formation. Donc le coupon code هو ايوب 11، وهذا بقاو معايا. فيكسي ال commentaire هذا او بينا، c'est bon. Donc بالنسبة للدرس الاول، كيف نجد فكرة او مشكل، هذا هو الدرس اللي بدا به السي ايوب قبيله. قال لك كاين الناس اللي كيبداو بالعكس، كتكون عندهم ال data ديال الناس اللي باغيين la solution، ولكن انت بديتي ب l'état normal. حيت l'état normal هي فين كاين هي standard، هي فين كاين la plupart. زعما ماشي اي واحد عنده communauté ولا عنده audience ولا عنده اللي غادي يجبد لنا problème، mais الا كانت عندك راه تقدر زعما راه le même processus. فاش كنقولوا مثلا انك تلقى problème، l'étape الاولى مثلا هي تريشيرشي على idée ولا تريشيرشي على problème. راه الا عندك audience راه غدير نفس ال processus، غتقلب على problème، غتقلب على idée في هذيك ال audience. Donc راه تقدر تابليكيها حيت تمشي من audience problem solution ولا problem solution audience، les cas كاملين خصك تقلب على problème. Donc الا عندك انت واحد ال audience déjà واجده، اعتبرها هي l'étape zéro. عاد غتبدا عاد تبدا في ال cours، غتبدا في l'étape اللي هي تلقى problème. OK، بالنسبة للدرس الثاني، كيف نتحقق من صحة الفكره، التطبيق او البرنامج، كيفاش تفاليدي ال idée. Donc هذا هو الدرس الثاني اللي كنتي درتي السي ايوب، ياك؟ اييه. وشفنا فيه هو كيفاش انه السي ايوب كيقدر يفاليدي الفكرة قبل ما يدوز l'étape ديال البناء. Je pense دابا les titres راه كيجوك دابا انت، حيت دابا ال formation سي ايوب حاطه ب l'anglais، وحنا كنحطوها حنا في le site بثلاثة اللغات، كنحطوها بالفرونسي وبالعربيه وبالانجليزيه. Donc انا كنقرا لي شي عنوان بالعربية كاع ما كيعرفوا شنو هو. لا، l'idée كامله هي ان فاش كتلقى مثلا واحد ال problème وكدوز باش تخدم عليه، ماشي كتجي مثلا وكتسد عليك في ال chambre وكتبدا خدام كتكودي في ذاك ال tool ولا ذاك ال product ولا ديك l'app. تفاليدي. L'idée كاملة هي انك تفاليدي واحد، peut-être تقدر تفاليدي validation وحده، تفاليدي بزاف des validations، mais l'idée انك تفاليدي شوية بعدا، حيت فاش كتجي تسول واحد ال user على ال tool ديالك، تقول ليه واش عاجبك ولا لا، هذيك راه واحد ال validation. فاش كدوز l'étape الاخرى كدوز validation اخرى. Donc l'idée كاملة هي انك تكون خدام على شي حاجة وانت عندك واحد l'hypothèse انها تقدر تخدم، وراه عمرك كتكون متاكد انها خدامه. Donc انت فاش كتبدا خدام على واحد الحاجه، par défaut خصك تعرف انها ما خداماش، هذاك هو ال normal، وكتبدا تلقى ديك ال probabilité ديال ما خداماش، هذه راه 100% ما خداماش. فاش كدير واحد ال validation شوية كتقول 90% ما خداماش، 10% تقدر تخدم. كتحاول انت ما تبدا خدام فيها تعرف ان راه واحد 70% ولا 60% تقدر تخدم لك، ولا العكس، ولا 70% 60% ما غاداش تخدم، 30% غادا تخدم. انا نلعب على ديك 30%، نمشي ديك الساعة نديفلوبي ونحاول نفيريفي واش بصح غتخدم ولا لا. وانت غادي وكتفاليدي، وزعما ال cours كامل هكا، كل processus، كل étape في ال processus راه فيها des éléments ولا des idées كيفاش تقدر زعما تابليكيها، شنو هو الاكشن اللي تقدر دير مثلا باش دير ديك l'étape، مثلا باش تلقى problème، كيفاش زعما الحوايج اللي مثلا تقدر ديرهم باش تلقى problème. داكشي ماشي exhaustif، ماشي هو اللي كاين. ولكن حاولت نتشيري ال maximum من داكشي اللي peut-être دوزتو انا ولا كنعرفو ولا في داز عليا في ال période مثلا اللي خدمت، باش يكون شوية داكشي زعما خفيف، ما يكونش بزاف د الهضرة ولا بزاف د ال information على والو. Exactement. الدرس الثالث، كيف نبني تطبيق او البرنامج. Donc مورا ال validation كندوزو ال building. اي، normalement هنا كنهضروا على ال building ديال ال MVP en général. ما كدوش تصايب مثلا واحد ال tool عندك فيه 6 شهور الخدمه، تكودي 6 شهور وعاد تصايبو ولا، donc تماك en général كنهضروا على زين، en général كنهضروا على ال MVP. peut-être شي مرة يقدر يكون ال product كامل الا كان صغير ولا كان ميكرو ولا، mais la plupart des cas كيكون ال MVP. Très bien. Donc الدرس دابا حنا الدرس الرابع، كيف نطلقه ونحصل على المستخدمين الاوائل، هي كيفاش ديال lancer، كيفاش lancer. كيفاش دابا lancer. هذه نقدر نقول لك اهم cours. علاش؟ حيت حنا ك developers مثلا كنصايبوا واحد ال product، donc نتفرجوا فيه. Donc باش نجيب انا ذاك ال user الاول ولا ال user الثاني ولا الثالث، كاينين بزاف ديال stratégies. حاولت انا نبارطاجي شوية زعما داكشي ماشي détaillé، mais شنو هما ال actions اللي نقدر ندير ولا شنو هما les stratégies باش الناس مثلا يقدر يقلب عليهم، يقدر يمشي يعرف بال détail ديك الاستراتيجية شنو هي ويابليكيها مثلا في داك ال product ديالو. وكما كنقولوا زعما انت كدير l'effort اللي في ال contrôle ديالك، donc كتضرب استراتيجي الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه، c'est mieux que من انك ما عارفش كاع، ما عرفت حتى شي استراتيجي، ما عرفت حتى شي حاجه. Donc تقدر تعرف مثلا من ديك 10 les stratégies، تجي تابليكيهم، تابليكيهم وحده بوحده ولا peu importe، وتشوف شنو هي مثلا اللي غيبان لك فيها شوية ال résultat. وقدر حتى شي وحده ما يبان لك فيها résultat، يقدر وحده الاولى تجيب لك résultat، تقدر تجرب تسعود عاد تجيك résultat في وحده. Mais l'idée هو ان زعما حتى شي حاجة ما garantie. اللي garanti هو انك خصك تيستي، و soit غادي تلقى مثلا ال users، soit غادي تلقى شنو هو المشكل مثلا، علاش ما كيجيوش، واش في ال product ولا في ال marketing ولا في الاستراتيجي باش خدمتي ولا في ال contexte كيفاش خدام نتايا. Donc هذا هو زعما en général ال concept. بالنسبة للدرس الخامس، كيف نحسن المنتج ونجعله افضل. هنا حيت Améliorer. هنا حيت فاش كتلونسي par défaut، l'idée كاملة انك فاش كتجيب واحد ال users ما كتجيبهمش باش يخلصوا، كتجيبهم باش يتيستيو لك ال product، باش تاميليوري وتشوف vraiment شنو باغيين وتزيد داكشي اللي باغيين، تاميليوري ال product اكثر باش ترجعوا product more stronger ولا product احسن، باش تقدر تزيد في ال marketing اكثر وتجيب واحد ال user. مثلا الناس اللي كيخدموا مثلا ال paid ads، ما كتطلق ال paid ads حتى كتجيب واحد ال users وكيفاليديو معك product، وكتشوف شنو ال problems اللي عندك في product كتحل، باش ماشي كتمشي تخسر مثلا 50 دولار على user تجيبو، يدخل كيلقى عندك bug، كيخرج يمشي بحاله، كيتشيرن ولا كي retention كتكون عندك طايحه. Donc انت ما كتوصل داك ال level تحط فلوس في ال ads حتى كتكون اميليوريتي ال product. وال amélioration ال product راه ما عمرها كتسالى، راه واحد ال processus اللي كيبقى amélioration continue، كتبقى ديما. ديما. ما عمرك كتوصل لشي level وغتقول هذا ال product مسالي، مصايب كامل، ما فيه حتى شي حاجة خصها تزاد. ديما ال product عندك واحد ال backlog، ديما ال product عندك شي حوايج اللي خصهم يتزادوا، شي حوايج اللي حاطهم في ال vision غادي تزيدهم من بعد، شي features عندك في ال backlog، وكتبقى خدام بحال هكا. زعما ما عمرك كتسالي l'amélioration continue، ديما عندك شي حاجه. شي مرة تقدر مثلا ال processus كيفاش كدير support améliorer، راه amélioration هذيك في ال product. Très bien. وكنشوفوا les solutions الكبار، فيسبوك هذا، يلا الحاجة كتخرج كتلقى داروها، يعني ما كيحبس. لا، حيت ديما حيت لا ما اميليوريش داك ال product غيتحرق. باش نعطيك غادي exemple. يخرجوا منه الناس. لا، حيت انت مثلا عندك واحد ال product خدمتي عليه شهرين، لونسيتي، خليتيه، جا واحد السيد copie ال product ديالك، خدم عليه شهرين، غيولي عنده product بحال ديالك. الا كان عندك product انت صايبتيه في شهرين وكل سيمانه كتاميليوري فيه شي حاجه، نهار داك السيد غيبي كوبيك، غيلقى عندك واحد relation مع ال customers ديالك، غيلقى عندك واحد product اللي كبير مثلا ولا فيه بزاف د الحوايج اميليورين، ما يقدرش هو يدير داكشي كامل في دقه واحده. Donc تماك كيصعب حتى اللي غادي يكوبيك، مثلا يقدر يكوبي ال product ولكن ما يقدرش يكوبي ديك ال amélioration اللي عندك انت في ال product، ما يقدرش يكوبي ديك الخدمة اللي كنتي كدير كل سيمانه في product، وديك ديك النقطة الصغيرة اللي كتزيد انت كل نهار ولا كل سيمانه. وفاش غتسالي عام غتلقى عندك 365 améliorations درتيها ولا 200 améliorations درتيها. واحد السيد تيبغي يبدا produit من zéro. صعيب انه يوصل ال level فين وصلتي. يقدر يوصل لل produit نفسه ولكن ما يوصلش. حنا فاش كنقولوا amélioration ما كنقولوش ال product، ال UI ولا ال feature ولا، راه كنقولوا كيفاش كتهضر مع ال customer، ال support، ال flow ديال les emails اللي كدير، بزاف د الحوايج. donc داكشي كامل كتحاول تبقى ديما في l'amélioration، ديما كتقول اشنو هاد ال product، شنو الحاجة ما خدامين، اجي ندير ال A/B testing هنايا، اجي نشوف شنو خدام هنايا، شنو ما خدام هنايا، باش تبقى ديما كتحاول ترجع داك ال product احسن من ال product اللي كان. دابا هذه كتجاوب على واحد السؤال مهم. تقول لك واحد الناس، يقول لك مثلا انا عندي واحد الفكرة ديال واحد ال produit ولا واحد ال solution، كنبغي نبيتشيها باش هذا، كنخاف مثلا ناخذ على قبل l'investissement ولا على قبل مثلا développement ولا قبل اي حاجه، تقول كنخاف تسرق ليا. اللي كنقول لي انا انت اللي خدمتي عليها 3 mois وبيتيتي على الاخر عنده moins 3 mois، خاصو 3 mois عاد يوصل لك. اه، يعني كاين بزاف les aspects هنا. كاين ان الوقت، كتكون عندك انت déjà واحد l'avance في الوقت. كاين ال stratégie ديال ال product، donc انت ال product ديالك ماشي هو product ديال واحد اللي copie. donc ال vision اللي كتشوف انت داك ال product فين غادي ماشي هي ال vision اللي غيشوفها واحد غيبدا يكوبيك. غيكوبيك ال product، راه كوبيك 10%، ولكن 90% ديال ال marketing، ديال الاستراتيجي، ديال كيفاش كتجيب ال user، كيفاش كتهضر معاهم، ال relationship اللي عندك مع ال user، بزاف د الحوايج، ال trust اللي عندك مثلا في داك ال product، ال notoriété ولا ال awareness اللي عندك في داك ال product، هادشي كامل صعيب يكوبي. راه كيكوبيك 10%، يقدر ال product يحطوه هو النيت، ولكن بزاف des aspects اخرين ما يقدر يكوبيهم. ولا كنتي انت كتاميليوري، كيكون question ديال الوقت عاوتاني. يعني ال product اللي مشى عليه انت عام، راه هو باش يديرو هو déjà ماشي product ديالو، راه غادي يكون عنده complexité اكثر. donc كتحاول انت les aspects تخلي واحد ال barrière d'entrée par rapport ال product ديالك باش انه يتكوبي. mais زعما côté copie و paste ولا انه يتكوبي ولا زعما ماشي هو راه ماشي عيب تكوبي، خصك innover في ديك الحاجه، وماشي زعما ماشي barrière ديرها ديال ان راه غيكوبيني ولا راه غيدير product. زعما هادو هي points bloquants اللي كيحطهم الواحد قدامه وكيخليو انه يرجع للور ما يخدمش. كيجي واحد مثلا كتقول ليه وبيع ال produit كذا، كيقول لك ولا راه هذا راه مشيت جبتو، امبورتيتو، حطيتو وبعتو، غادي كوبيني الغد ليه. donc من الاحسن ما ندير l'idée هو والو. انه ما تقلبش على المشكلة حتى توقع، غير خصك انت تكون خدام process مزيان وخدام غادي في واحد l'amélioration continue اللي كتزيد كل شويه، كتزيد للقدام. كوبيا كتعرف شنو المشكل، المرة الجاية غدير واحد produit اللي فيه واحد ال unfair advantage ولا شي حاجة هكا، وانت غادي خدام. mais زعما الواحد زعما ما يحاولش يحط بزاف ديال les problèmes باش يبدا. زعما l'idée هو صافي دوز، احسن حاجة هي دوز الاكشن دغيا وتبدا خدام، وزعما في exactement. الاخر رزق الله والكمال على الله. وداكشي اللي كتكونترولي انت هو انك تخدم. انت ما تكونتروليش ان واحد يكوبيك ولا ما يكوبيكش، ولكن sois sûr انك الا خدمتي وحطيتي l'effort، بقيتي خدام على واحد الحاجة وكتحل واحد المشكل وكتعطي واحد ال value، بزاف د الحوايج يقدروا يتبدلوا. donc بالنسبة للدرس السادس، كيف ننمو ونتوسع، اميليورينا ال produit. donc الدرس السادس automatiquement كيفاش كيفاش داك ال produit مثلا تزيد تانفيستي مثلا في marketing، ولا تزيد مثلا تابليكي des stratégies، ولا باش تزيد peut-être مثلا انت كتخدم مع ال users في واحد ال région، تزيد ال région اخرى، ولا peut-être انت عندك واحد ال product فيه واحد الحاجة واميليوريتيه، تعاود تلونسي version ثانية ديالو. المهم كتقدر انك تاميليوري ديك ال product اكثر وتزيد تجراوي، تابليكي واحد les stratégies ولا واحد les aspects marketing اللي كيخليك تجراوي ولا تافونسي اكثر في ال product، تزيد به البلايص اخرين ولا ال users اخرين ولا ال régions اخرين. OK، الدرس السابع هذا مهم، هذا هو كيف نحقق الدخل، كيفاش هي دير revenu. هي زعما ماشي كيفاش، ماشي زعما غنوريك كيفاش تدخل الفلوس، ولكن غنوريك زعما كاين تما شنو هما les revenue models اللي كاينين، ولا شنو هما les modèles de revenus اللي تقدر تادوبتيهم. مثلا انا عندي واحد l'AS، شنو هو الموديل اللي نقدر ندير فيها؟ واش ندير ads ولا ندير هكا؟ donc la totalité ديال les modèles اللي كاينين، كيبقى على حسب ال contexte ديالك انت اشنو هو الموديل اللي تقدر تادوبتيه في l'app ديالك. donc هي باش تكون عارف، كما قلت لك زعما هادشي راه حاولت نخلي انه يكون light بزاف باش انك تعرف ال process كامل، وفاش كتوصل لواحد l'étape مثلا وكتعرف راه كاينه وهكا، كتقول انا بغا نادوبتي هاد ال monétisation ولا هاد ال modèle de revenu. وتحطو في تمشي مثلا تقلب عليه ولا تشوف شنو هو ال tool اللي تقدر adopter لك اللي يخدم لك في ال contexte ديالك ولا وتخدم به هكا. الدرس الثامن، كيف نبيع او نخرج من المشروع، l'exit، كيفاش تبيع ال produit ولا تدير منه l'exit. الا احتاجيتي، ماشي ديما زعما غادي دير exit، ولا شي مرات تكون ال product تقدر مزيان، نقدر ما مرتاح ليه. générer. انت مرتاح، انت كتشوف في واحد ال vision، زعما الا احتاجيتي ت exiter كاين تماك زعما واحد les plateformes ولا واحد les ressources اللي كيعاونوا مثلا انك ت exiter وانك تبيع واحد ال product ولا تدوز لواحد personne اخر. الفيديو، الدرس الاخراني هو case study، تطبيق عملي. اي. donc نحطينا ديك l'application، واحد l'application Shopify، زعما من lancement ديالها، زعما appliquينا عليها دوك les étapes كاملين حتى ال exit. très bien، donc تبارك الله كانت ال formation ديالك السي ايوب، انا كنت حاضر في الاستوديو، كانت شاملة هي كما قلت ووافيه. لك، هي راه light وفيها فيها les actions ولا les aspects، ماشي exhaustif، حيت كاين slides اخرين، كاين زعما حوايج اخرين اللي ما كاينينش فيها، mais l'idée كاملة هو ان الواحد ياخذ واحد l'idée وما تبداش formation زعما وتساليها وغادي تبدا تدخل فلوس، mais l'idée انك تكون عارف process كامل باش كل étape في ال process تعرف تمشي كيفاش تبداها ولا كيفاش ديرها وكيفاش تاخذ مثلا فيها واحد ال actions باش تزيد deeper اكثر في داك الشيء. دابا هو جوج الناس اللي خداو هاد les formations، هاد la formation خداوها الناس اللي ما عارفين والو، لانه بغاو يعرفوا هذا المجال كيفاش كيخدم من A Z. introduction. وانا حضرت، كما قلت لك، حضرت معك في الاستوديو، انا ما هذا ال domaine بالضبط ما انا ماشي développeur ولا background dev ولا ما عرفتش exact شنو كيدار. فهمت بزاف د الحوايج à travers غير انني كنتفرج فيك وانت كتصوب في la formation. donc يعني ال profil ما عارف والو يقدر يستافد بزاف انه يعرف هذا ال domaine هذا كيفاش كيخدم وكيفاش حتى هو يقدر يدخل ليه. وكاين حتى الشق الثاني ديال الدراري اللي هما développeurs اللي خدامين ولكن بغاو يعرفوك بالضبط انت فين خدام، فين كت scaler، فين، فهمتي، les applications اللي كت focuser عليهم، واش Shopify و mobile app. حتى هما خداو ال formation عليك في خبيري كورس، باش الحمد لله هكا كتكون يعني الفائدة للجميع، يعني كيستافدوا الناس اللي عارفين واللي ما راه كما عارفينش. قلت لك، راه l'idée كاملة هو راه داك ال process، مثلا راه يقدر واحد السيد مثلا intermédiaire ولا يعرف داك الشيء كامل، ولكن الا دخل ولقى واحد l'élément مثلا ما كانش عارفه، زعما هذاك هو الربح، حيت حيت حنا مثلا في واحد الوقيته ولا راه كتقلب على واحد السيد مثلا يقول لك غير يقول في واحد الكلمة وتمشي تقلب عليها و deeper وتعرف كيفاش، ولكن واحد ال terme كيفاش كيتقال ولا واحد الاستراتيجية شنو سميتها، ولا كيقول مثلا بغيتي ت marketer هاد l'app تخدم مزيان في هاد الحاجه، غتمشي تقلب على هاد الاستراتيجي سميتها X، تمشي انت كتقلب على X كتلقى الفيديوهات عليها، ولكن باش تطيح في دوك الفيديوهات خصك تكون عارف مثلا سميت ديك الاستراتيجية شنو هي. donc هذاك ال push الاولاني شي مرات كاين بزاف مثلا الحوايج مثلا كناخذهم، ولا كتمشي تتفرج في ال cours كامل ولا كتشري cours كامل اي باش تفرجي في واحد ال chapitre ولا باش تفرجي في واحد درس ال slide واحد. وحده. مثلا كاين شي واحد كيجي مثلا كيشرح لك l'app كاملة كيفاش ديرها، انت ك développer كدير كلشي، وانت بغيتي مثلا غير كيفاش تحط فيديو في تيك توك ولا كيفاش شنو هو ال tool اللي كيخدم به باش ي générer الفيديوهات، صافي. واحد الحاجة اللي هو عنده مثلا في ديك الحاجة غير صايب واحد الحاجة غير زايدة غير بونيس، هذيك هي علاش انت مثلا واخد ديك الحاجه. donc l'idée كاملة هي ان زعما الا قدرنا اي واحد دخل تفرج مثلا وخدا غير 0.1% من واحد الحاجه، زعما هذاك هو l'objectif. exactement، donc هاد ال formation راه يعني راه disponible في خبيري.com، تقدروا تستافدوا منها وتقدروا تاخذوها وتتفرجوا فيها. كما بينينا هنايا راه coupon code تقدروا تستافدوا منه، réduction ديال 50% على le prix اللي دايرة 189 درهم. هاد le prix bien sûr ما كيستافدش منه كما قلنا قبيلة سي ايوب غير les frais ديال خبيري، و plus ça كتاخذ consultation فابور، يعني كتاخذ consultation مع سي ايوب الا كان عندك des questions ولا كان عندك blocage ولا بديتي كت appliquer في ال formation وخرجت لك شي حاجه، تقدر تاخذ consultation à travers خبيري.com، 1 to 1، كما بحال هذا ال live هذا كتجلس معاه في خبيري ميت. وكتقدروا يشوف معاك les points كاملين، يبارطاجي معاك l'écran، تبارطاجي معاه حتى انت l'écran باش توقف على رجليك، باش ماشي غير حنا l'objectif غير نفورميوك ولا نعطيوك la formation صافي الله يعاوننا ويعاونك، ولكن l'objectif هو اننا نكونوا معاك، ناكومبانيوك وتوصل ونكونوا support ديالك وخبيري معاك، وسي ايوب راه معاك حتى ان شاء الله كلشي يستافد au max. ويعني je pense وصلنا للنهاية ديال هذا le live هذا. شكرا بزاف سي ايوب على الوقت ديالك. كنا متعطشين انه نسمعوا des questions، ولكن تبارك الله الناس كانوا غير كيتصنتوا. كانوا بزاف ديال الناس كيكتبوا لي كومونتيرات انه نفيكسيو le live ولا نخليوه نديروا ليه save. حنا غنديروا ليه save ان شاء الله مورا ما غادي نساليو غنحطوه لكم باش تقدروا وقت اللي بغيتو تصنتوا لهاد ال value ديال السي ايوب. كنشكرك بزاف السي ايوب، سواء على وقتك سواء على المحتوى اللي صورتيه معنا في خبيري course، سواء انك كنتي من الخبراء الاولين اللي كنتي معنا في المنصة ديال خبيري، وحنا فرحانين ولنا الشرف انه السي ايوب معنا. وش نقول لك، الله يكمل عليك والله ييسر امورك والله يفتح عليك بيبان الخير. مرحبا اخويا ابراهيم، الله يحفظك. كنشكروا الناس اللي كانوا زعما كيتفرجوا، وزعما لا كاين باش نعاونوا في اي وقت، مرحبا. الله مش مشكل. يحفظك، الله يحفظك السي ايوب. شكرا لك وشكرا للناس اللي كيتفرجوا في هذا ال live. نشوفكم ان شاء الله في live اخر، وعواشر مباركه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. السلام السي ايوب، تحياتي، سلام.